اليوم جيت نتناقش معكم على واحد الموضوع اللي هو مهم بزاف، اللي هو النعاس، وحتى شي واحد ما عاطي اهمية. راه النعاس الاخوان راه مهم بزاف في الحياة ديال الانسان. راه كون ما كانش مهم ما غيكونش الليل. وكيف انت انسان يعني راه عندك واحد العضو او الاعضاء كتخدم بالليل، خصها ترتاح باش الغد ليه تلقاها موجوده، يعني غتلقى واحد الطاقة حيوية الى اخره. راه ما يمكنش تنعس الجوج وفيق حتى ل11 وبغيتي تفيق مزيان وتعطي الجهد وما عرفتش بغيتي دير. وهاد المشكل ديال النعاس راه كيعطي واحد الاضرار من بعد، راه كتلاحظ يعني كتولي مدقدق مطحطح، ما كيبقاش من ال moral مزيان، دغيا كتعصب مقلق. شنو هو السبب ديالك اللي هو النعاس؟ داكشي علاش الاخوان عطيو اهمية للنعاس، يعني نعس واحد 6 ولا 8 السوايع. انا يعني داكشي اللي غتبقى سهران عليه حتى 3 4 وانت كديرو، نعس بكري وفيق ديرو بكري 5 الصباح تلقاك فايق وعطيت الجهد مع راسك، وغتلقى راسك بخير مرتاح ومدوز نهار à l'aise. وكنتمناو الجميع.